اتكلمنا قبل كده عن الحضارة الفرعونية القديمة وتخيلاتها لبداية خلق الكون، وبالفعل هتلاقوا الفيديو ده عندنا على القناة في قوائم التشغيل الخاصة بالتاريخ أو بالميثولوجيا المصرية. لكن ازاي تخيل الإغريق بداية خلق الكون من وجهة نظرهم هم؟ مين كان الإله الأول؟ ازاي بينسب له بقية خلق الكون؟ وإيه الصراعات اللي حصلت في بداية خلق الكون كلها؟ هل الدنيا كانت ماشية بسلاسة زي في الحضارة الفرعونية ولا حصلت بعض التعقيدات؟ دي هتكون الحدوتة بتاعتنا النهاردة. اعمل سبسكرايب ودوس على زرار الجرس ويلا بينا علشان نبدأ الحدوتة. أساطير كتير حوالين العالم حاولت إن هي تتخيل إزاي الكون نشأ وجه منين ومين الإله الأول، ولكن كانت من أقوى النظريات والأساطير دي هي الأسطورة الإغريقية. الإغريق هنا وصلوا لنا أسطورة من أعظم الأساطير في الكون، واللي بتتخيل فعلا إن الكون بدايته عبارة عن إلهة سيدة واللي كان اسمها كايوس، واللي بمعنى الظلام اللانهائي أو المكان اللا حدود له. من الإلهة كايوس دي بدأ يخرج إلهين تانيين، وهما الإلهة جايا إلهة الأرض والإله ترتروس وهو إله الجحيم أو العالم السفلي. لكن خلينا نرجع تاني للإلهة جايا واللي هتقوم عليها حدوتتنا كلها النهارده. الإلهة جايا دي كان ليها لقب تاني وهو لقب لكل الأشياء، وده لأنها بعد كده بدأت تنجب إله اسمه أورانوس، وده كان إله السماء، واللي فيما بعد اتجوزوا وأنجبوا لنا كتير من الآلهة. أبنائهم دول اتقسموا لثلاث فصائل. الفصيل الأول كان عبارة عن فصيل العمالقة أو التايتنز، واللي منهم بعد كده خرجت كل آلهة الأوليمب زي مثلا زيوس وبوسايدن وهيرا وآلهة كتير تانية. أما الفصيل التاني ده كان فصيل اسمه السايكلوبس أو المسوخ. السايكلوبس دول كانوا كائنات عملاقة جدا وكانت ليها عين واحدة في منتصف الجبهة. أما ثالث نوع من الأبناء أنجبوه كانوا ذوي 100 ذراع، وده لأن هم فعلا كل واحد كان ليه 100 دراع، وهم أنجبوا من النوع ده 3 بس. بعد فترة من الزمن بدأ أورانوس إن هو يتجنن كده ويقرر إنه هو خلاص بيكره أولاده كلهم ومش عايز حد معاه منهم يشاركوا في ألوهية الكون، فبالتالي قرر بإنه هو ياخد السايكلوبس دول أو المسوخ وياخد كمان ذوي 100 ذراع ويحطهم في ترتروس أو العالم السفلي. أما العمالقة أو التايتنز فقرر إنه هو هيرجعهم تاني لمكان مجهول وهو باطن الأرض أو باطن جايا، واللي هو يعني الكهوف. فبالتالي فعلا حبسهم فيها وبدأ يسد مداخل الكهوف بحجارة ضخمة. لكن جايا هنا غضبت، أنت مش من حقك تتصرف بالشكل ده لوحدك، دول أبنائي أنا كمان. فبدأت جايا تغضب وتفور، وبالفوران ده خرج من جسمها اللي هو باطن الأرض معدن الفولاذ المنصهر. بدأت تبرد وتتحول لفولاذ قاهر محدش أبدا يقدر إنه يدمره. ومن الفولاذ ده بدأت جايا تصنع منجل كبير كان اسمه هاربي، وبدأت تكلم أبنائها في بطنها. كانت بتسألهم مين فيكو يقدر إنه هو ياخد المنجل ده وأنا هساعده، هخرجه من باطن الأرض ويروح يقتل أورانوس. طبعا الأبناء كلهم تراجعوا وقالوا لأ، لأن دي كانت جريمة كبيرة في عالم الآلهة الأوائل. أي خيانة للدم الأسري اللي من الدرجة الأولى يكون عقابه إن حد من أبناء الشخص ده نفسه يبدأ يعمل فيه اللي هيعمله في أبوه بالظبط. فبالتالي كل الآلهة كانت خايفة تاخد الخطوة دي ما عدا إله واحد، واللي كان أصغرهم وفعلا كان محبوس في كهف من الكهوف، وهو الإله كرونوس. بدأ ياخد المنجل ده وبمساعدة والدته بدأ يخرج من الكهف ويروح لأبوه. دارت ما بينهم كده معركة شرسة لغاية ما فعلا قدر كرونوس إنه يطعن أبوه أورانوس. تخيل كده إن السماء اتطعنت، بدأ الدم يتناثر على أنحاء الكون كله، ونتيجة تزاوج الدم اللي وقع على الأرض ده مع الأرض نفسها بدأ ينجب أبناء كتير لجايا وأورانوس. هنا الأبناء دول برضو نقدر نقسمهم ل4 مجموعات: الإرينات أو الإرينيز، ودول كانوا آلهات الصقر والانتقام، وكان تخصصهم تحديدا معاقبة كل من يهين أمه أو اللي لا يلتزم بعادات احترام الأسرة والأهل. تاني نوع معانا وهم عمالقة برضو أو تايتنز زي اللي أنجبوهم قبل كده. النوع الثالث كان نوع عنيف شوية وهو كان حوريات، ولكن كانت بتعيش في الأشجار. كانت حوريات عنيفة وبرضو كانت بتقوم بأعمال الطار والانتقام. آخر نوع معانا هما برضو نتيجة تناثر الدم ده ولكن على مياه البحر مش على الأرض نفسها، واللي نتج عنه إلهة عظيمة زي الإلهة أفروديت. أورانوس هنا ما كانش مات ولكن كان بدأ يضعف كتير عن الأول، وبالتالي اللي احتل مكانه على العرش كان كرونوس اللي هو طعن
طعنه بالمنجل، واللي قرر من بعد صعوده على العرش انه يحرر بقية اخواته. وبعدها بدأ كمان يقرر انه يتزوج، فتزوج من إلهة تانية كان اسمها رايا، واللي بعد ما تزوجوا انجبوا 5 ابناء. من اول هنا بقى انت هتبدأ كل الابناء يبقى ليها مسمى مخصوص، وكمان تكون آلهة كبيرة ومعروفة، واللي هم اساس لآلهة الأوليمب ال12، واللي هنتكلم عنهم بشكل تفصيلي في فيديوهات جاية. ال5 آلهة اللي انجبهم كرونوس ورايا دول كانوا هيستيا إلهة النار، وديميتر إلهة الزراعة، وهيرا إلهة الخصوبة والولادة والسيدات عامة، وهيدس إله الشر والجحيم، وبوسايدن إله البحر. بدأت رايا تلاحظ إنها كل ما بتنجب طفل منهم بيبدأ كرونوس ياخده ويبلعه، وده طبعا نتيجة لخوفه من العقاب اللي هو متأكد إنه هيحصل له نتيجة للي عمله في أبوه زمان. بدأ ياكل أبنائه واحد ورا التاني لغاية ما بالفعل أكل ال5. وهنا كانت رايا حامل، ولكن قررت إنها ما تقولوش. وبعد ما أنجبت فعلا بدأت تاخد الطفل وتخبيه في مغارة من مغارات الأرض، واللي كانت بتراعيه وبتخلي بالها منه وقتها كانت الإلهة جايا إلهة الأرض نفسها. وبدأت رايا هنا إنها تجيب حجر كبير وتلفه بقماش وتبدأ تقدمه لكرونوس على إنه ابنه الأخير. وطبعا كرونوس زي العادة بدأ ياخد الطفل ويبلعه، وظن بكده إنه هو أكل جميع أبنائه، وإن مفيش حد كده يصور عليه ويشيله من مكانه زي ما عمل في أبوه. لكن اللي حصل إن الطفل الأخير واللي أنجبته رايا عاش في المغارة دي بتربية ورعاية رايا وجايا لغاية ما كبر علشان يكون واحد من أقوى الآلهة، وهو الإله زيوس. قرر انه يرجع وفعلا ينتقم من ابوه اللي اكل جميع اخواته. وبالفعل دارت معركة تانية شهيرة وكأن الزمن بيعيد نفسه. قدر زيوس فيها ان هو يقتل كرونوس ابوه ويستولى على العرش مكانه، وخرج كل اخواته من باطن كرونوس، وتشارك هو واخواته ال5 كلهم في الحكم، واصبحوا اوائل آلهة جبال الاوليمب. وبكده تكون انتهت حدوتتنا واللي اتكلمت عن نظرية الخلق عند قدماء الاغريق. استنونا في قصص تانية كتير جاية، ودمتم بخير.